كتبدا القصة الفيلم ديالنا مع ان كيجيبها با وكيقول لها غير فتحي عينيك، وهي كتلقى راسها في واحد ال terrain وكتبقى كتزلج معاه حتى شوية كيسمعوا شي حاجة حداهم، وهما هاربين كيخرجوا فيهم وحدين كيضربوهم، كيبغيو ياخذوا ليهم رزقهم وهما ما كيشوفوش. الاب كيبغي يقتلهم ولكن بنته ما كتبغيش. هما كيمشيو والاب كيشكر بنته حيت ما خلاتوش يقتلهم وقال لها كانوا غير جيعانين. هما كيديروا النظارات ديالهم وكيخرجوا وكتبان المدينة كلها مدمرة، ونشرات الاخبار كتخبرهم باللي هاد حالات الانتحار الجماعية منتشرة في اوروبا وسيبيريا وما عارفينش السبب، واللي يقدر يكون ديال شي كائنات بمجرد ما غتشوف فيهم غتنتحر، وكتحذرهم باش يديروا نظارات ما كيبينوا والو باش ما يشوفوش. هما هنا برا كيخرجوا في هاد الناس وكيدويو معاهم وكيقول لهم باللي سميتو سيباستيان وباللي ما كلاش هادي ايام وخرج يدبر في الماكلة وضيع الطريق، وهما ما كيتسوقولوش. تما كيقول لهم انا عارف فين هو المولد الكهربائي وباللي هو مهندس بناء وعارف الشركة ديالو فين خبعات المولد، وباللي راه محتاجين يخدموه في الاناره والتدفئه وداك الشيء اللي بغاو. هما كيقولوا له واش راك بوحدك، حتى كيحسوا بشي حاجة حداهم كتقرب وكيعرفوا باللي راه شي حاجة خطيرة وكيمشيو دغيا. كيتبعوا ديما الحبل باش ما يضيعوش الطريق. كيدخلوا لواحد البلاصة تما كيفتحوا عينيهم وكيلقى راسو في واحد المحطة ديال الكيران كبيرة، وخونا معاه كيبغي يديه لعند الطبيبة. هو كيقول له واش عندكم طبيبه هنا؟ هو كيخبروا باللي عندهم طبيبه ونجار وشي ميكانيكي وطباخ تعلم الطبخ في الحبس. هو كتشوفوا الطبيبة وكتقول له راه خاصك تغرز، وهو كيعاود لها على اللي وقع له وكيقول لها خليه سر بيناتنا. حتى هي كتقول له انا في الحقيقة غير طبيبه ديال الاسنان. من بعد كيمشيو يجلسوا، هو كيقول له هاد صاحبنا مالك كتشوف فيا؟ سيباستيان ما فهم والو، كيقول له صاحبنا غير شوف، انا بغيت كاع الناس تعرف باللي كاينين اسوأ من هاد الكائنات، وهما شي وحدين كانوا جاو عندهم فاتحين عينيهم ولكن شي حاجة وقعت لهم في عقلهم وبغاو يشوفوا صحة داكشي اللي برا. والقائد ديالهم دا وحده منهم ورسم لها عين في جبهتها وبقى كيسمعها كتغوت. هو ديك الساعة شاف واحد الموس وتصرف بسرعة، وغير شافوه ولا ضرير فقدوا الاهتمام ديالهم به. بالليل هما ناعسين في واحد الكار، سيباستيان كينوض كيمشي جيت les contacts ديال الكيران وكيرجع كيبقى يجربهم كاملين. كتشوفوا الطبيبة وكتنوض، هو كيسد عليه الباب وكيطرق عليه وتما كيديماري الكار، هما كلهم كيفيقوا. سيباستيان كيبقى غادي مكسيري، هما كيحاولوا يهرسوا داك الباب ويحبسوه، كيفتحوها وكيبقاو مدابزين معاه ولكن والو. في التالي كيقدر يخرج بالكار ومع كيخرج كيتقلب بهم الكار كاملين. كيخرج خونا وداك الشيء حداهم قريب. سيباستيان كيبان كيشوف عادي وكيقول لخونا خاصك تشوف شحال زوين هذا الشيء، ومع كيشوف عينيه كيتبدلوا وكيقتل راسو. الطبيبة خارجه ما كتشوفش، كيشدها كيفتح لها عينيها صحة وكيقول لها خاصك تشوفي هذا الشيء، وهي كتسمع الصوت ديال بنتها عينيها كيتبدلوا وكتمشي كتنتحر. وبقى اللي خرج كينتحر وصاحبنا كيحرق راسو والكار كامل كيتفرقع. سيباستيان كيشوف ديك الارواح ديالهم كيطلعوا وكيقول لصاحبنا اسمح لي حيت انت ما كتقدرش تشوف. سيباستيان كتبان معاه بنته كتقول له دابا الارواح ديالهم ولات حره، وكتقول له داك المكان زوين تمنيتك وكنتي تقدر تشوفه، وكيسولها فوقاش الدور ديالو وكتقول له راه قرب ولكن مازال بزاف ديال الخيرات تائهه وانت هو الراعي ديالهم. كتقول له نقدهم وغنتجمعوا من جديد انا وانت والام ديالي. قبل 9 شهور كيشوف طاقات الريحيه وكيخبر صاحبه باللي بيهم غينقذ بزاف ديال الاشخاص، حتى كتجي اخبار ديال العمال كيلوحوا راسهم من الفوق. هو غادي كيسمع الاخبار ديال الناس كينتحروا في جميع البلدان. كيدوي مع مرته وكتقول له جيب انا البنت ديالهم، حتى كيشوف الناس كتقتل راسها حداه، الاوضاع كلها كترون وتما كتعم الفوضى وبنادم كله هارب. كيمشيو للمترو الانفاق وهما في المحطة كيشوفوا شي حاجة ماشي هي هذيك، الناس كتبدل العيون ديالها وكيبداو ينتحروا، وهو هارب كينجى من الموت في اخر لحظة. وهو بقى غادي حتى كيوصل للمدرسة ديال بنته، كيلقى الاستاذة قاتله راسها والبنات مجموعين في قنت. وهو كيمشي عند بنته وكيبقى غادي مهربها دايز من الكنيسة. كيخرج في واحد كيقول له واش ما غتقدرش تشوف، انا طول حياتي كنتظر الاشارة وان زمن المعجزات والانبياء رجع. سيباستيان كيقول له انا باغي ننقذ غير بنتي، كيوصيها تبقى تشوف غير في القلادة ديالها. وكيخرج غادي كيصوني لمرتو ولكن ال réseau ما بقاش. هو كيوصل عند مرتو هي كطمئن عليهم وكيبغيو يمشيو دغيا حتى كتدخل فيها واحد الطوموبيل كتقتلها. في الوقت الحالي كيبان سيباستيان مع بنته كيشوفوا واحد الناس قاتلين راسهم وواحد فيهم مازال كيقتل في راسو. سيباستيان كيقول له حتى انت شفتيها، هذيك راه ملائكة، وصاحبنا كيقول له هذيك راه كائنات جليلة وكيموت. هو كيطلع للسطوحه وكيضرب على الناس فين هما. كتبان له واحد السيدة وهو كيقصدها حتى كيقرب ليها وكيطير عليه واحد الكلب مغمضين له عينيه وكيخرجوا فيه واحد صحابنا بالكلاب مع داك السيدة. هو كيقول لهم تعرضت للسرقه هاد الصباح داكشي علاش ما بقيتش كنطيق، وكيولي يقول لهم نفس الحاجة باللي عارف مولد كهربائي وهما كيديوه معاهم. مع كيوصلوا كيبداو يصفروا لصحابهم باش يحلوا ليهم. هما كيكونوا في واحد الملجأ ديال القنابل وكتقول له المكلفه باللي هاد المكان حماهم من الكائنات وهي كتحمي القنابل من هاد الكائنات. وتما كيديو سيباستيان كيتحققوا منه، كيقولوا له واش راك بوحدك؟ كيقول لهم اه. كيلاحظوا داك الغراز اللي داير، هو كيخبرهم باللي كان مع مجموعة عندهم طبيبه، وداك المجموعة شافت الكائنات وماتت، وباللي كاينين واحد الفئة برا كدور وكتخلي بنادم يشوف الكائنات صحة. صحابنا ما كيفهموا والو، كيجبدوا واحد الخريطة وكيقولوا له ورينا فين كاين هذا المولد. سيباستيان تما وحل، كتقول له بنته خدم الدريه، حيت الا ديتيهم غير بجوج ورجعتي غيشكوا فيك وخاصك تخرج كلشي. هو كيقول لهم غير كذبت عليكم وكنت خايف. هاد الجوج كيبغيو يقتلوه، والدريه الصغيرة ما كتبغيش، وهي كدوي غير بالالمانيه. سيباستيان كيعرف يتواصل معاها. هو تما كيسولها على والديها، وهي كتخبرهم باللي كانت جاية مع امها في سفينة حتى وقعات شي حاجة والناس ولات كتلوح راسها. امها غطات ليها عينيها ودخلوا لواحد البلاصة وسدوا السراجم، وسمعوا في الراديو شي مرا كتقول كاين واحد المكان امن في الجبل. كيسولوها اش من جبل، هي كترسم ليهم في الحيط وكيبداو كيتغنوا على داك الجبل. كيسولها واش مشاو ليه، هي كترسم واحد اللعيبة، وهما تاكدوا من داك الجبل فين كاين، وكتخبرهم باللي كانت مع امها مغطيه لها عينيها وقالت لها تشد فيها مزيان وتمشي، ولكن في داك الزحام فلتت يد امها. وهما تما كيبداو يناقشوا واش يمشيو ولا لا، ومنهم اللي كيقول لهم نبقاو غير هنا احسن. هاد ختنا كتقول لهم خاصنا نمشيو ونقدروا نلقاو الام ديالها تما. الراجل الكبير كيقول لهم هادي راه عملية انتحار كلي، وتما هما كيصوتوا واش يمشيو ولا لا. الاغلبية كتصوت باش يمشيو. هما كيوجدوا راسهم باش يمشيو، وصحابنا كيوجد الكلاب ديالو. سيباستيان والدريه كيبانوا فرحانين، هما كيخرجوا غاديين متبعين الخريطة. قبل 8 شهور كيبان سيباستيان ضارب الكيت وغادي كتوجهو شي application. كيوصل للطبيب كيقلب على اللي يعاونو حيت بنته مريضه، حتى كيحس بشي حاجة ماشي هي هذيك وكيرجع عند بنته. في الوقت الحالي هما جالسين، كيمشي كيقطع داك السميطه شوية ديال الكلاب وكيخليها غير ضعيفة. مع خارجين ديما الخيال ديال بنته معاه. سيباستيان كيحل عينيه وكيبقاو يسمعوا شي حاجة حداهم. الكلاب بقوة اللي قرب ليهم داكشي كيتقطعوا السماطي وكيهربوا. ديك الساعة البنيته الصغيرة كتبقى كتسمع الصوت ديال امها وكتقول لها غير حيدي العصابة خليني نشوف عينيك. مع كتبغي تحيدها كيجي هاد خونا وكينقذها. صاحبنا مول الكلاب كيبدا يسمع الصوت ديال الكلاب ديالو بحال الا مضروبين وكيعانيو، وكيبغي يشوف مالهم. مع كيحل عينيه كيلقى حداه غاداك الكائنات وعينيه كيتبدلوا، وتما كينهيها لراسو. هاد السيدة حتى هي كتبقى تسمع شي حاجة وكتاثر، وكيجي صاحبنا كيهربها وكيضرب هاد الباب باش يدخلوا، والكلاب كيجيو عند مولاهم كيلقاوه ميت. كتحيد له العصابة عليه عينيه وكيتبدلوا له عينيه، ومع كيقرب له هاد السيد كيعضو في يدو وكيبدا كيصفر لهم هاد خونا باش يتجمعوا لداخل. كيدخلوا كيبقاو مغانين على هاد الكائنات كي دايرين. سيباستيان كيمشي عند الدريه الصغيرة وكيعطيها القلادة ديال بنته، وكيتفكر قبل 7 شهور شي ناس كيخرج واحد الراجل كيفتح له عينيه صحة باش يشوف. هو كيجي عند بنته كيحاول يحميها، وهنا كتجي عنده هاد السيدة كتقول له شكون هي انا، شفتها مكتوبة في القلادة اللي عطيتي للدريه الصغيرة. حتى كيسمعوا الصوت ديال الراجل الكبير كيتألم وكيلقاوه مرض بزاف، وكيخاصهم يقلبوا على شي مضادات حيوية. كيطلعوا كيقلبوا كيسدوا عينيهم. السيدة كتدخل الحمام وكتلقى شي حوايج تما، وسيباستيان كيدخل لواحد الغرفة مفتوحة، وتما كيشوف بنته كدوي معاه وكتقول له خلي اوكتافيو يدخل يشوف. مع كيدخل عينيه كيتبدلوا وكيقتل راسو في الحين، وهو كيبان كيتاثر وما بغاش يموت. هاد ختنا كتجي وكيقول لها بلي اوكتافيو ما سدش السرجم ومات، وفي نفس الوقت بنته كتقول له حيد ليها العصابة على عينيها، وكيحسوا بشي حاجة حداهم. هو كيقرر يهربوا حسن. كيرجع عند السيد كيديروا له واحد البوماده تقدر تعاونو، وسيباستيان كتجي عنده بنته وكتقول له لاش ما درتيش داكشي اللي قلت لك، وهو كيجاوبها باللي ما شافش النور ديال اوكتافيو، وهي كتقول له حيت بديتي كتفقد الايمان ديالك. من بعد كيخرجوا مكملين طريقهم للجبل، كيبداو يشوفوا واحد الشعارات مرسومين والناس مقتولين مرسوم ليهم في جبهتهم، وكيتفكر ذاك الراجل اللي كيفتح ليهم عينيهم صحة. حتى كيخرج فيهم واحد بالموطور كيشوف عادي، وهما هاربين منه، كيضرب الراجل كيطيح، كتجي عنده مراته باش تعاونو. هما كيبغيو يرجعوا عندهم، ولكن مشى الوقت ووصلات الكائنات، وهما عرفوا نهايتهم وصلات وكيفتحوا عينيهم. تما كيدخلوا لهنا وهي كتكتشف بلي سيباستيان كيشوف وغير كان كيكذب عليهم. هو كيقول لها انا راه نقدتكم منهم، وفي نفس الوقت بنته كتقول له افتح الباب خليهم يشوفوا. هي كتقول له انت قتلتيهم كاملين، حين هو باغي يعاونهم. تما كيبدا يغوت على بنته كتقول له خاصك تقتلهم. هما كيهربوا منه وهو كيتبعهم باغي يعاونهم حتى كيصدقوا خارجين للسطح، وهي كتحاول تبعدوا عليها بواحد العصا، مع كيحيدها ليها كطيح، ولكن غير حداهم تما. وكيمشي باش يحيد للبنت العصابة اللي على عينيها ومتردد، وبنته كتقول له هذا هو السبيل الوحيد، وكيبقى يشوف بنته عليها الدم وكتقول له واش ما توحشتينيش. حيدها باش ترجع عندنا، راه ماشي بنتك. الدريه الصغيرة كتقول له مع من كدوي، واش انا هادي؟ حين بنته كتقول له راه ماشي بنتك، حيدها ليها. هو كيعنقها وما كيقدرش يقتلها، وكيتفكر في عيد ميلاد بنته محتفلين وفرحانين، حتى كيسمع شي حاجة في الباب. مع كيفتح كيضربوه وكيدوخوه وكيشدوه هو وبنته وكيقولوا له حنا في عصر المعجزات، خاصك تفتح عينيك وتشوف. هو كيوصي بنته ما تسمعش ليه وما تفتحش عينيها. وهاد خونا اللي عنده هاد العين مرسومه في يديه كيرسمها للبنت في جبهتها وكيفتح ليها عينيها صحه. تما بنته كتمشي تلوح راسها وكتقول له غير فتح عينيك، وتما كيفتح عينيه وكيبقى كيشوف حتى عينيه كيتبدلوا. كتجي عنده بنته وكتقول له غنوليو نتجمعوا من جديد. هنا كتبان هاد ختنا كيجي عندها سيباستيان وكينقذها وكيقول لها انا هو السبيل باش ننقذكم، وكيخبرها باللي انا هي بنته، وكان كيظن باللي هو المختار ولكن كان مدمر وصافي، ودابا خاصو ينقذهم. وديك الساعة شي وحدين كيدخلوا جايين عندهم وما كيخرجوا هاربين، وكتوصل عندهم ختنا حتى كتبغي تحيد لها العصابة وكيحيد لها يدها، وكتبقى مدابزه معاه وكتعرفو كيشوف وكتقول له انت شفتيها ورفتي الهدية ديالها، وكتبغي تفرقع عليه عينيه. هو كيلوحها من تما وكيهربوا لواحد طوموبيل كيديماريها وكيوصلوا عليه كيبغيو يهرسوها عليهم، وهو كيقرب يهرب. هما تما كيركبوا باش يطاردوهم، هو هارب مكسيري كيبقى كيتخايل بنته قدامه في الطريق حتى كيوصل لواحد البلاصة كيسد الباب الطوموبيل وكيشعل العافية فيها، ومعاه كيوصلوا ليها كتفرقع فيهم. تما هو كيقول لهم سيروا طلعوا قلبوا على العرابه وانا غادي ما نخليهمش يوصلوا ليكم. هما طالعين كيتهرس بهم الدرج وكتفلت البنيته، ولكن كلير كتبقى شاده فيها وكتعرف باللي بهاد الطريقة صعيب يوصلوا، وكتحيد العصابة على عينيها. سيباستيان كيشد واحد القطيب ديال الحديد وكيوقف لهم في الباب، وكلير والدريه كيوصلوا للفوق وكتبقى تحاول تخدم داك التليفريك ولكن والو. وعاد كتفهم باللي خاصها تقرع الجرس باش يسمعوها اللي في الجبل، ودوك الكائنات كيبداو يقربوا ليهم وكيدويو مع كلير، وهي كتقول لها ما تفتحيش عينيك شنو ما وقع، وكيبدا يخدم التليفريك. وهما غاديين هاد الكائنات كتوصل عندهم وكدير لهم الضجيج وكيسمعوا الاحبة ديالهم كيدويو معاهم. حين سيباستيان لتحت كتبقى تبان له بنته كتقول لهم خليهم يدوزوا، وكتبان له دايزه كتقرب وكيعرفها ماشي حقيقية وكيخشي فيه داك القطيب وكيبقى مدابز معاه. كلير الفوق تلقات اليد ديال البنيته وكتسمع شي صوت كيقول لها واش كتظني غتقدري تنقذيها، والبنيته كتسمع الصوت ديال امها كتقول لها غير اجي حتى كتقرب طيح، وكتنقذها كلير تما. وكلير كتبقى مركزه وكتعرف داك الباب كيتسد على 4 وهي خاصها تحسب حتى 3 و3. سيباستيان لتحت مدابز كيقول له خونا ما غنجاوش بجوج خلينا ندوزو، هو كيقول له راه غادي نجاو هما. وتما سيباستيان كيتضرب وكيقدر يقتل هاد صاحبنا، وكلير كتوصل ليها هذيك الكائنات ولكن كتلاح وكتدخل في داك التليفريك وكينجحوا باش يمشيو ويهربوا. وسيباستيان تما كيشوف فيهم غاديين وكيموت. وهما مع كيوصلوا كيفتحوا ليهم وحدين لابسين عسكر وكيقولوا باللي عندهم ناجين جوج، وهما كيلقاو حياة اخرى تما على داك القلعة في الجبل. والدريه الصغيرة كتلقى الوالدة ديالها تما وكيديو معاهم كلير وكيقلبوها مزيان واش وحده منهم، وهي كتقول لهم باللي متفاجئه انها نجات منهم. كلير كتخبرهم باللي ما كانتش قدرت تنجا منهم وما كانش واحد منهم، هما راهم باقيين بشر من الداخل. وهي كتدي لها الدم تفحصوا واش كاين شي تغيير. هما تما كيكونوا كيديروا واحد التجارب ديالهم على الحيوانات باش يعرفوا كي دايرين هاد الكائنات، وتما كيوقع واحد التغيير. وواحد من هادوك اللي شايف الكائنات كيبقى يغوت وكيقول لهم غير خليني نشوفهم لاخر مرة. وهنا كيسالي فيلم ديالنا. خليو معاكم التعليق على فيلم تبغيو تشوفوه ملخص ديالو.